عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد كيجمعني معكم على قناة وصفات سعيدة أم جنات. نتمنى تكونوا بخير بأحوال طيبة. اليوم إن شاء الله غنقدم لكم طريقة ترقاد الزيتون الأسود. غنخدموه بطريقتين مختلفتين وناجحتين من أول مرة. بزاف الاستفسارات، بزاف التساؤلات، بزاف النصائح غنقدمها لكم في هذا الفيديو، فخليكم حتى الأخير باش تعم الإفادة والاستفادة. بارطاجي في مواقع التواصل الاجتماعي مع الأحباب ومع الأصحاب، وكذلك ما تبخلوش عليا إخواني أخواتي من لي لايك ديالكم، وكذلك من التعاليق الجميلة من أجل التحفيز. واللي مازال هكا ما اشتركش يضغط على ابوني مع تفعيل الجرس باش يوصلكم من عندي كل جديد. وكنقول مرة أخرى مرحبا بالناس الجدد اللي انضموا للقناة، ودائما يدوم التواصل وتدوم المحبة بيننا. وبسم الله وعلى بركة الله ندوزو إن شاء الله هاد الوصفة ديال اليوم. كيف قلت لكم اليوم إن شاء الله عندنا فيديو خاص بترقاد الزيتون الأسود. هاد الزيتون الأسود اللي هكا يعني بزاف النساء وبزاف الناس ما كينجحوش في الترقاد ديالو. علاش؟ لأنه كيبغي الصبر وكيبغي مدة أطول، وكيبغي كذلك تقنيات يعني ونصائح يعني هكا نلتزموا بها ويكون عندنا واحد طول البال، لانه كيبغي تقريبا كيمشي معنا حتى الشهر باش كيحلى لينا هذا الزيتون. فباش ينجح معكم هذا الزيتون، اول حاجه يعني غادي ناخذوا اصلا الزيتون بعد ما غسلناه هكا ونشفناه، حيدنا منه كاع هاد الزيتون اللي كتكون مكمشه او لا فيها شويه الخماج او كتبان لينا هكا بحال يعني طيبه بزاف. فاليوم ان شاء الله كيف قلت لكم غنخدموه بجوج طرق. الطريقه الاولى غادي ناخذ هكا واحد القرعه هكا ديال الزاج او لا يعني هذوك البيدو عادي، وكنجيو كناخذوا الزيتون كنحطوه وكناخذوا الملح. هذا الملح هذاك الخشن الغليظ الخاص بالترقاد هو اللي كنديروه مع هذا الزيتون الاسود. فكندير طبقه من الزيتون الاسود وطبقه من الملح، يعني كنمشي بهذه الطريقه. فهذه هي الطريقه الاولى. كناخذ كيف قلت لكم هكا واحد القرعه وكنبقى هكا نضيف طبقه من الزيتون وطبقه من الملح. مهم انكم تخدموا بهذاك الملح الخشن او ممكن تعوضوه بالملحه الحيه. هذا الملح الخشن فكاين عند موالين يعني هكا الناس المختصين بهذا الشيء ديال ترقاد الزيتون او هذوك العطاره فكيبيعوه. فهاد الطريقه كنحاولوا اننا نخرجوا داك المرجان بالملح، يعني كيبقى غير بوحدو حتى كيطلق هذاك المرجان المر ديالو وكيحلى معنا الزيتون. كنبقاو مره هكا نذوقوا الزيتون، فكنخليوه. وهاد القرعه كنحطها في واحد المكان اللي يكون هكا يعني ما فيش هكا يعني الحركه، وكنبقاو يعني كل نهار كنجبدوا ديك القرعه وكنحركوها، كنبقاو نرجوا فيها بهذه الطريقه حتى كان الملح يعني كتوصل ليا لجميع الحبات ديال الزيتون ديالي، وغتشوفوه يعني غادي يبدا يخرج معكم هذاك الماء. فهذه الطريقه الثانيه. هذاك يعني خدمناه بطريقه ديال في القرعه. هذا النوع الثاني بطبيعه الحال بعد ما غسلته ونشفته ونقيته من جميع هكا الزيتون اللي كتكون خامجه او لا رطبه بزاف بحال هاريه باش ما تخسرش ليا بقيه الزيتون. كناخذ هكا واحد البانيو كندير فيه واحد يعني هكا حفنه يعني تكون هكا جيده من تقريبا ما يعادل واحد 4 الملاعق حتى 5 الملاعق كبار من الملحه. ممكن ديروا الملحه الحيه كيف قلت لكم، انا هنا درت الملح الخشن. كناخذوا هكا واحد الساشي ديال الثوب، ممكن ديروا خنشه هذيك ديال الثوب اللي كيكون عيونها كبار صافي، وكنوضعوا هنايا في واحد الشبكه. وهذيك الخنشه اللي الساشيه اللي درتها راني فايت لي تقبتها بواحد الفورشيط مزيان، درت لها واحد العيون باش تخرج معايا هذاك المرجان ديالها. نتوما كيف كتشوفوا ها هو ديك الماده يعني بعد ما كدوز واحد 3 ايام كيبدا يطلق ليا ديك الماده المره ديالو. خصني نتخلص منها، هذه اللي كتخلي الزيتون معنا كيكون مر. فكل ما نقصات وحيدناها كل ما كيبدا يحلى معنا. فمره هكا كناخذ داك الزيتون كيف شفتوا، يعني كنحاول اني هكا يعني نحركو مزيان. هانتوما كتشوفوا مازال هنا كتخرج معايا هذيك الماده. فقلت لكم يعني كل هكا يعني يومين ولا 3 ايام كناخذ هذيك الخنشه هكا وكنحركو مزيان هكا. كنحاول ان داك الزيتون دائما ديك الملح تكون دايره به باش هكا ما يخسرش معاكم، وكنحاول اني نقلبو كيف كنقول يعني كنبقى معاه بالمراقبه بحال هكا
يعني هاد الطريقه احسن هكا، ما كتخسرش لكم هكا يعني الارضيه وكذا. وبالنسبه اللي عنده السطح ولا شي بلاصه هكا ماشي مشكل، راه كيديروا في واحد الخنشه وكيحط عليه واحد حجره هكا ثقيله وكيخليه منزل داكشي على خاطره. فهنا ضغطت عليه غير بواحد هكا طبسيل وكنحط عليه، المهم تقلوه باي حاجه. انا هنا درت مثلا غير بيدو هكا فيه الماء، ممكن نتوما ديروا اي حاجه هكا اللي ثقيله باش هذاك البريسيو ديال الثقل هو اللي كيخرج معايا داك المرجان. انا هنا حتى الاخير عاد باش درت عليه هذيك القرعه النيت ديال الزيتون اللي كنت مرقداه بالملحه. فهانتوما كتشوفوا يعني تقريبا هنا الفيديو راه داز يعني قصير، ولكن راه المده اللي استغرق ليا تقريبا واحد 22 حتى ل 25 يوم باش كيحلى معكم هذا الزيتون. كتبقاو مره هكا كتذوقوا الحبات ديال الزيتون. ها نتوما كتشوفوا كيف جا، يعني جا رائع وكيجي واحد هكا يعني كتبري ديك الزيتونه، ولكن بالمراقبه بطبيعه الحال، يعني ماشي كديروه وتخليوه ومره هكا كترجوا يعني كتحركوا هذيك الساشيه ديال الزيتون باش يبقى معكم داك الزيتون يعني هكا مزيان حتى يعني كتحيد منه ديك الماده المره كامله. وهذا النوع الثاني كيف كتشوفوا هكا بقينا مرقداه في داك الملح ديالو حتى كيخرج ليا داك الماء. راه ما كيبانش هنا في الصوره، ولكن من تحت النص ديال القرعه يعني عامر بداك المرجان ديالو خرجاتو ليا الملحه. حتى هو نفس الطريقه ها نتوما كتشوفوا، يعني في الاخير يعني خرجوا كيتشابهوا، ما كاينش حتى شي فرق. هذا يعني هاد الطريقه مزيانه بالنسبه هكا النساء اللي هكا اللي خدامات ولا اللي ما عندهمش واحد هكا لي سباس اتساع يعني فين يحطوه باش ما يخسرش ليهم هكا الدنيا. فكيديروا غير في قريعات كيبقاو مراقبينه يعني يوميا هكا كيحركوه. هانتوما كتشوفوا يعني خرج ليا. بغيت نوريكم هذاك الماء اللي طلق، هذا درتو غير بالملحه، ما فيه لا ماء لا حتى شي حاجه. صافي كندوز هنا كنسقطرو، يعني هانتوما كتشوفوا يعني في الاول كيبان لكم بحال احمر، بحال واحد اللون فيه بحال الموف بحال الاحمر، ولكن راه عادي هذاك غير بالملح هي اللي دارت لينا داك اللون. وكذلك بعض الخطرات كتكون زيتونه كحله يعني في اللون. هانتوما كتشوفوا هذاك المرجان ديالو كامل يعني خرجاتو ليا الملحه. هنايا كندوز كنسقطو مزيان من هذيك الماده المره وكنغسلو مزيان وكنشفو وكنديرو هكا يعني في الشميشه واحد مده 3 ايام حتى كتنشف معايا ديك الزيتونه وكداها كتكمش. غرضنا ان داك السوائل اللي مازال في الزيتون تحيد، يعني علاش؟ باش ما يفسدش لينا ويصبرنا لمده اطول. ممكن ديروه هكا في شي شميشه هكا في الباركو ولا في السطح ولا في شي بلاصه اللي فيها الشمس حتى كتبان لكم ديك الزيتونه نشفت تماما من داك السوائل ديالها. وممكن ديوه كذلك في الفران ملي كتخبزوا الخبز ولا شي حاجه كتدخلوه وكتخليوه يعني كيمتص ديك الحراره ديال الفرن وكينشف معكم يعني لمده واحد 3 ايام حتى كينشف هكا كيولي جاهز. كيف شفتوا هذا الاولاني هذا هو اللي رقدته في القرعه مع الملح، راه ما كاينش شي فرق، يعني كيخرج نفس النتيجه كيف شفتوا، يعني رائع وفي يعني واحد اللمعان سبحان الله كيجي زوين. هانتوما وهذا النوع الثاني ديال الخنشه كيتشابهوا، وانتم لكم الاختيار في الطريقه. نحل لكم الزيتونه من الداخل يعني طيبه هكا وكتجي مهبره ويعني وخفيها خليو فيه واحد الموره اللي تكون خفيفه. علاش؟ باش ملي ترقدوه هكا في زيت الزيتون كيزيد هكا يخفاف ما كيبقاش معكم مور. صافي هنا غادي ندوزو ان شاء الله باش نخدموا النوع الاول والنوع الثاني، يعني غنديروا بواحد الطريقه مختلفه هكا في الترقاد ديالو. هنا غادي نخدم بطبيعه الحال بالملح اللي قلت لكم، الملح الخشن هو اللي كنخدموا به الزيتون. علاش كنديروا هذا الملح؟ هذاك الحبات ديالو كتكون هكا غليظه، فما فيش كيف كنقولوا ملح ما مركزش ما مجهدش، فما كيهريش لينا هذاك الزيتون ديالنا. هنا كندوز يعني المنكه الثاني بطبيعه الحال من بعد الملح، فكنديروا هنا ورقه سيدنا موسى وشويه الثوم، وعندنا الزعتر، وعندنا هنا القزبر حبوب، وعندنا هنا الشونيه او هاد الفلفله هاد السودانيه صاينه، وعندي نفسها خديتها وطحنتها هكا دوزتها في الهاشوار حتى ولات لي هكا طريفات اللي يكونوا هكا شويه صغار. وعندي بطبيعه الحال زيت الزيتون. نتوما الزيتون ديالكم نكهوه باش ما بغيتو، ممكن تستبدلوا مثلا الزعتر بالازير، ممكن ديروا زعيتره بوحدها اللي بغيتو. المهم هنا بعد ما خديته درتو هكا في واحد الاناء وكندوز هنا كندير الملح الكافي باش ما يفسدش معايا هذاك الزيتون، لانني ملي غسلته
مشات ليا ديك الملح ديالو كامل، واصلا في الاول حنا ما ملحناش. فدرت هنا واحد 2 ملاعق اللي كبار، وكنضيف هذيك السودانيه اللي طحنت. علاش انا درت لها هكاك؟ باش تعطيني واحد المذاق وتنكه ليا داك الزيت اللي غيتفقد فيه الزيتون. فهاد الشونيه زياده على انها كتعطيني المذاق ديال الحروره، فهي كتحافظ لي على الزيتون باش ما يخسفش. كتعرفوا الضو ديال هاد السودانيه ما كتخليش البكتيريا. هنا كنضيف ورقه سيدنا موسى، وكنضيف هنايا القزبر حبوب. ممكن تستغناو عليه، غير كيعطيني واحد المذاق زوين. ملي كيبقى واحد المده في داك زيت الزيتون كيتنكه معكم. ولكن هكا ملي كتبغيو تقدموه في اطباق يعني اللي ما بغاش كيحيد، ولكن هو راه مفيد هكا زوين. فملي كيبقى لي واحد المده في داك زيت الزيتون كيتنكه ليا بمذاق القزبر، ما كيكونش مجهد لانه هو يعني هكاك حبوب. فكندوز هكا لواحد هكا في الصوص ديال الثومه، كنفرشخهم، كندوزهم غير في شويه الملح هكا باش يبقاو ليا مزيانين وصالحين، ضمن انهم هكا ما يفسدوش. الثوم كيلعب كدور معقم. حنا غرضنا اكثر من انه ينكه لينا الزيتون، اننا يعني يعقم لينا هو والزعتر. فكنضيف حتى الزعتر. ضيفوا نتوما يعني المنكهات اللي بغيتو. كندوز بطبيعه الحال خلطته وضفت زيت الزيتون وخلطته مزيان. هنا كنضيف النوع الثاني ليه كذلك الملح، 2 ملاعق كبار، وكنذوقوا الملح. حاولوا انكم ما تكتوش الملح بزاف باش ما نخسروش داك الزيتون. وكنضيف هنا بطبيعه الحال ديك الشونيه هكا اللي مهروشه هكا، يعني غير درتها في الهاشوار شويه. وكنضيف دوك المزيودات كذلك اللي باقيين صاينين، وكنسمو بزعيتره. ممكن ديروا اللي بغيتو، المنكهات اللي بغيتو. الاخر درناه بالقزبر، هذا درناه غير هكا بزعيتره وبورقه سيدنا موسى، وبشويه ديك الشونيه هكا اللي طاحناها شويه خليتها هكا باينه. وكندوز دوك الفصوص ديال الثوم هكا، كنحاول اني نفرشخهم، وكندير ندوزهم في شويه مليحه، وكنضيفهم حتى هما. وبطبيعه الحال ضروري زيت الزيتون هكا باش نخدم هذاك الزيتون هكا. كنبقى نقلب فيه هكا ونشرمل فيه. صافي كنبقى نقلب فيه بحال هكا حتى كيتشرب ليا كاع دوك النكهات اللي درت ليه. ها نتوما كتشوفوا يعني كيجي واحد المنظر صراحه كيشهي، في واحد اللمعان اللي زوين. وزياده اننا عارفين راسنا شنو صايبنا. فهذيك السودانيه كيف قلت لكم الدور ديالها هي والثومه، فكيحميوه من البكتيريا. فكتعرفوا ان الشونيه هكا يعني كيحافظوا بها الناس، يعني كيديروها كيحافظوا بها على القمح ديالهم او القطاني. فالضوء ديالها كذلك من غير انها تمدنا بالنكهه، فكتحافظنا على هذا الزيتون. صافي كندوز هكا نجيب واحد القريعات بطبيعه الحال اللي يكونوا نقيين ومنشفين هكا، خليتهم تنشفوا غير بوحدهم، وكندوز نعمر فيهم هذاك الزيتون. الطريقه دابا ديال تخزين الزيتون كيفاش تحافظوا عليه؟ اما كنحافظوا عليه هكا في وسط زيت الزيتون، يعني كيبقى عايم عليه زيت الزيتون، فكيصبر معكم لمده طويله وقت ما بغيتوه كتجبدوه. والطريقه الثانيه الا ما كنتوش يعني عندكم واحد الكميه ديال زيت الزيتون ما كيناش، فكديوه هكا يعني في واحد الساشيات وكديوه يعني هكا في المجمد حتى الوقت اللي كتبغيو كتجبدوه، وكتخليوه هكا في واحد شويه زيت الزيتون مرقد واحد المده وكتبداو تخدموا به. فهذا انا غادي نخزنو كيف كنقولوا، غادي نغطي عليه بزيت الزيتون مزيان، وغادي بهذه الطريقه كنحافظ عليه. كنرقدو في زيت الزيتون وكندير من الفوق واحد شويه الملحه، وكنختم هنا من الفوق بواحد شويه الزعتر كيمنع ليا هاد الزيتون ديالي يعني من التاكسد، وكذلك ما كيخليش البكتيريا تدخل. كنغلق عليه مزيان وكندوز النوع الثاني، هذاك غادي نبدا هكا نستخدمو ناكلوه بحال هكا. فكندوزو عليه غير شويه زيت الزيتون، ومن بعد هكا غادي نقسمو في قريعات باش نبقى كي غنديو هكا، يعني غنقسمو في هاد القريعات اللي صغار باش نعرف كل قرعه اللي جبت كنكملها وكنزيد هكا القرعه الثانيه، والاخر غادي نخزنو تماما هكا ما غاديش نبقى نجبدو. فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. هاد الطريقه شوفوا يعني في الاخير زيتون يعني كيشهي لامع وفي واحد المذاق زوين، بدون صودا بدون مواد حافظه. يعني خدمنا هكا منزليا، عرفنا راسنا شنو غناكلو شنو غادي هكا نعطيو لوليداتنا ايضا. فكيمشي مع المقبلات مع بزاف الاطباق رائع. كان هذا هو يعني
الوصفات ديالي اللي قدمت طيله هاد الشهر من هكا من المخللات، الحامض معقد، فلفله، الهريسه، كذلك انواع الزيتون الاسود والاحمر والمسلاله المشقوق، كلهم درتهم معاكم. كنتمنى يا ربي الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم، توفقت في الشرح. نتمنى يا ربي نكون هكا يعني عند حسن ظن الجميع، والى فيديو قادم بحول الله.